يا هلا ومرحبا شيراتي فيكم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم كما شايفين فيديو من الأخير. طبعا أعرفكم بنفسي شوية، أنا ليبية مقيمة في ألمانيا وفرنسا الاثنين، واليوم خديتكم رحلة من فرنسا إلى ألمانيا، فما نعرفش كيف يجي الموضوع، بس خليكم معايا وعيشوا التفاصيل وشوفوا سهولة التنقل بين ألمانيا وفرنسا، وشوفوني كيف نوصل ألمانيا والإجراءات اللي نقوم بهم أثناء السفر مع. يلا الفيديو ليكم ونخليكم، بس ما تنسوش اللايك والسبسكرايب. تشاو تشاو. لما تكون في عاصمة الأناقة والجمال، يعني مش غريبة على المنطقة تكون بهذا الجمال وهذه الاحترافية من المعمار والنظام وكذلك السهولة في التنقل. لما بنعيش في مدينة يعني حديثة، يعني بنلقوا فيها كل التسهيلات وكل الأشياء اللي توصل أو تكون يعني قادر أن توصل إلى مكانك بكل سهولة وسهولة في التنقل. فهوني يعني كيف ما شايفين المنطقة هذه منطقة واقعة بين ألمانيا وفرنسا، وهذه بالتحديد أنا أشير لكم إنه هونيك في نهر فاصل بين فرنسا وألمانيا. هذا نهر يسمى نهر الراين. صراحة في مناظر حلوة يعني تحفة كيف ما شايفين، يعني صراحة لا تعليق، يعني لا تعليق. لذلك يعني أنا في طريق الوقت الحالي إلى ألمانيا. هذه مباني قديمة. طبعا المنطقة هذه قامت على حروب حتى يعني تنضم إلى فرنسا، وهي تسمى منطقة كيل، واقعة بين ألمانيا وفرنسا. صراحة هي منطقة استراتيجية العربية مش معلش، المهم استراتيجية. فشايفين النهر ده، هذا النهر الفاصل يعني الحقيقي الفاصل بين ألمانيا وفرنسا. فهوني كيف ما شايفين في جسر للسيارات، وجسر هذا للترام، وفي جسر هونيك بعيد يعني بعد جسر السيارات للمشاة، يعني تقدر تعبر لألمانيا بالمشاة أو بالسيارة أو بثلاثة طرق. فصراحة سولة هذه أول محطة، يعني أنا بفرجيكم بصور لكم بالتفصيل، هذه أول محطة في الأراضي الألمانية. شايفين يعني ما في تعقيدات ولا في، يعني فعلا هذا اللي يعني اسم على المسمى. في حال أوروبا يعني اسم على المسمى. الحدود فقط لا توجد، على الواقع لا توجد. في الخرائط ممكن، لكن على الواقع لا توجد. كل سهولة ويسر تنقل من ألمانيا وفرنسا. صراحة أجواء حلوة ورائعة. طبعا خليكم الوقت الحالي تشوفوا أنا وصلنا، وهذه ثاني محطة طبعا في الأراضي الألمانية. أنا بشوف إن هي مختلفة، ألمانيا مختلفة عن فرنسا صراحة. لذلك يعني بين الحين والآخر باجي أخذ هوني بعض الأشياء، بالإضافة إلى أن ألمانيا أرخص من فرنسا. فلذلك يعني تلاقي كل الناس بتيجي هوني على فرنسا أو على ألمانيا بتاخذ الأشياء، سواء ملابس أكل، يعني حاجات مثل هيك، زينة، أي حاجة. فخليكم الحالي نزلنا المحطة الثانية وقاصدين بعض الأماكن كده، يعني فقط إحنا يعني جايين صراحة. هو كان قبل رمضان، فقط جايين يعني ناخذ بعض الحاجات ديكوراسيون، يعني زينة، اللي نحاول أغير غرفة بناتي.
فقلنا الافضل انه نمشي لالمانيا ناخذ فيه حاجات حلوه كده يعني. فخليكم معايا الفيديو، يلا شوفوني كيف نتنقل وكيف نمشي وكيف يعني كيف يعيش شخص مغترب في بلاد في بلاد فخار. هل هناك يعني هل وجدتوا اختلاف او تشوفوا ان الموضوع نفس الشيء في البلدان تبعكم؟ اكتبوا لي في التعليق ولايك وسبسكرايب. يلا ابيانتو فليك يعني الاجواء هون في المانيا مانيفيك، اجواء حلوه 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 صراحه. لما باجي هوني على الالمان بحس انه في شوي تغير، مو كتير، رغم ان الطابع الفرنسي في الديكوراسيون وفي كل شيء افضل من مش افضل، ولكن في تفاصيل حلوه في الرسم، في تفاصيل جميله صراحه في المباني في عظمه او رسم او نقش المباني. بس بنتي عم بتقول لي ان بنتي في الاخر موجوده، بس مش مشكله. اوكي ولا احنا ماشيين ان شاء الله للمحل هونيك، في عده محلات 1 2، فشايفين ان في زحمه لانه اليوم في كتير يعني اليوم On la suit de très près. Non, même si non maman. Non maman. وهوني بناتي ما يبونيش ندخل للمحل، بس انا دخلت. شوفوا ايش في المحل. Ça c'est le Farah? Ouais, le poulailler. Pour le code, d'accord. Allez, choisissez quelque chose du Farah. Il y aura beaucoup de choses magnifiques. Oui, beaucoup de choix. Ça aussi. Cause I only want you, yeah. Cause I only want you, yeah. Cause I only want you. Baby, yeah, I only want you. Yeah, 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 yeah. Baby, yeah, I only want you. Yeah, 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 yeah. Only want you. خلاص كملنا جولة في السوق الألماني، وهذه أنا وبنتي. طبعا تغيد في أختي تقول لها شوفي أنا مع ماما وأنتي لا، أختي وجدتي لا.
فصراحة كانت الأجواء أكثر من رائعة وحلوة، وغيرت لهم جوهم صراحة، لأنهم ما بيطلعوا إلا معانا. الطابع الليبي غالب طبعا عندهم. فشوف الأسواق، قدرنا ندور في الأسواق الجميلة والأجواء الألمانية. طبعا لما تغير مكان تحس بالتغيير حتى ولو كان بسيط. وشاهدت أن الأسواق الألمانية بسيطة جدا. شوف اشتريت يعني بعض الحاجات مو يعني كتير. فصراحة هوني خلاص خرجنا من السنتر كوميرسيال. فخلاص يعني أنا هوني اشتريت دي لأن غيرت الغرفة أبيض ووردي للبنات، فأخذت هذه عجبتني أخذتها، ومشينا على طول إلى الساحة أو الساحة يعني هوني في كاتدرائية ألمانية أنا أشرتكم عليها، ولأن هي لها عمق تاريخي صراحة. وهذه من أكبر المعالم اللي بيجوها السياح. المنطقة هذه خاصة كيل الموجودة بين فرنسا، طبعا كيل ألمانية هي بالقرب من الحدود الفرنسية، فأنا شبه مقيمة في فرنسا وألمانيا صراحة. أنا دائما بتردد على اثنين، فرنسا وألمانيا، لأنني في منطقة واقعة بين ألمانيا وفرنسا صراحة. هذا شيء جيد وجميل لما تكون يعني. وشوفوا أنتم الحدود، ما في حدود. نحن الحدود بنتخيلها حدود ومسكرة وكده، لا أنا ما في حدود. شفتوها، شفتوا الزيارة، وشفتوا كيف أنا كانت التنقل من فرنسا إلى ألمانيا بكل سهولة. وهوني خلاص حان في محل صغير، قلنا يلا خلوا شوفوا يعني أنا فقط لتغيير الأجواء لا غير. فنخليكم تشوفوا معاي. يلا بيانتو. وهوني أنا اخترت يعني شيء للزينة. أنا بموت في أشياء الزينة، وأموت في حاجات يعني ديكوراسيون أو تزيين. يعني ما بحب البيت يبقى كده، يعني الورود والأشياء الجميلة يعني والروح الحلوة. لازم بيتك تهتمي بيه نفسيتك لو ما كانتش حلوة أنت مش حتقدمي شيء حلو للأولاد ولبيتك ولجوزك. يعني لازم تكون تهتمي بنفسك ونفسيتك وأجواء البيت الحلوة الرائعة من زهور. شوفي الورد هذه الحلوة قديش هي جميلة حلوة صراحة. أنا طبعا أكيد حناخدها. فما بتفوتني أشياء جميلة كده، يعني بسيطة جميلة. أنا بتسم بالبساطة صراحة. وهوني الأوروب أو يعني سكان أوروبا كذلك يتسموا بالبساطة. يعني أنا ما بيحبوش التعقيد، وأنا ما بحب التعقيد صراحة. كل أشياء بسيطة جميلة حلوة. يعني كل ما كانت الأشياء بسيطة كل ما تكون الأشياء حلوة، تكون لها مردود نفسي جميل ورائع وراقي في نفس الوقت. مشاهدة طيبة. طبعا ما تنسوش اللايك وسبسكرايب. يلا تابعوني ليبيا مغتربة بفرنسا، وحتكون في أيام حلوة بيني وبينكم، أكيد مليئة بالحب والود والتقدير والاحترام. يلا شوفوا مفاجآت في الفيديو، وسوف طبعا كل استكشاف هذا معاكم، واتمنى لكم قضاء وقت ممتع. لايك وسبسكرايب. بيانتو. want you.
محلات تجارية كلها محدد دي ام هذه ماركة هذا محل يعني كثير رخيص في حاجات كثير مليحة. هنيك يعني في محل حتى هو أو سنتر كوميرسيال، وهذه الكنيسة الألمانية وهذه كيس سوق يعني نحن كنا هنا. وطبعا هون بعد نشرح لكم فتفاجأت ان في عركة، فما كانش مني وشهامة طبيعي إلا نمشي نحز هالعركة. طبعا ما نحبش نشوف هالمناظر، شايفين في أولاد يضربوا في أولاد، فصراحة الكل يتفرج بس أنا ما رضيتش إنه صراحة نخليه مسكين يعني. فهوني بنات يتفرجوا وأنا سيبت التصوير ومشيت نحس بالمشاجرة طبعا. وبعد ما طبعا نقولوا حزيت المشاجرة فكملت التصوير عادي، وهوني أشرح لكم. وبعد هالجولة اللي أخذتنا من فرنسا إلى الأراضي الألمانية، خلاص كيف ما شايفين الوقت يعني قرب يصبح يعني ظلام، ما كان علينا إلا ناخذ الترام ونرجع إلى فرنسا، علشان ما بعرف إنه بعد الساعات حيكون في ترام أو ما في مواصلات. أكيد هو في مواصلات، في حتى ترين، لأني نتفاجأت لأن بنتي بتدرس في المدارس الفرنسية، فأخذتهم يعني وعندهم مادة اللغة الألمانية، فأخذتهم معلمة اللغة الألمانية إلى أوفنبورغ في ألمانيا. فبعد ما جينا اليوم بنتي قالت لي يا ماما هذا لاغار او هذه محطة الترين او القطار اللي بتاخذ من فرنسا الى المانيا. واحنا لما رجعنا من المانيا مع مدرسة اللغة الالمانية نزلنا هوني واخذنا الترام اللي ياخذ الى فرنسا. كبير جدا، خليكم تشوفوا جامع كبير. هو هذا شيء هو كده كليلة، هذا جامع كبير جدا. فصراحة أنا مصدومة يعني لدرجة إني قلت يعني تكلمت عليه أنا جوزي، قلت له يعني في حدود بين فرنسا وألمانيا يوجد جامع كبير. أنا عمري ما مشيت لجامعة في فرنسا، ولكن في ألمانيا لأول مرة أشوف جامع يعني وكبير بالحجم ده. أكيد حنمشوا يوم ونمشي ندوروا لي زيارة أنا وياكم. بس ما تنسوا اللايك والسبسكرايب. هوني سبسكرايب وديروا لايك كده. سبسكرايب.